واجبي tant que اني مواطنه جزائريه، من واجبي اني نكون ولا ندير des trucs pareils. Oui, bien sûr, tant qu'on est des influenceurs ou des influenceuses، من الواجب تاعنا ان نوروا التقاليد والالبسه التقليدية والتراث تاعنا للبلدان، الناس اللي ما تعرفهمش. شغل عندنا على واش نزوخوا، عندنا واش نبينوا. تروح للشرق كاين، تروح للغرب كاين بلوزة الوهرانيه، تروح مدينة القبائل كاين الجبة القبيليه، تروح للصحراء كاين توارق. شغل عندنا واش نبينوا. من واجبي tant que اني مواطنه جزائريه، من واجبي اني نكون ولا ندير des trucs pareils. Voilà, déjà à la base c'est mon concept. انا خيرت باش نكون في هاد العفسه. شغل كاين بزاف ناس تحبوا lifestyle، يحبوا الخرجات، كاين اللي مهتم بزاف ب les voyages، food، كل واحد واش حاب. Mais انا le concept تاعي c'est bien aider les enfants cancéreux. C'est vrai، شوفي، شحال من خطره، surtout هاد la dernière fois اللي صرات، شحال من خطره نقول رانيا انت مشيتي هادشي، de préférence جبدي روحك. ومن بعدك نخمم نقول كاين بزاف ناس تحلوا لهم بيبان من ال compte ديالي. شغل راني نعاون الناس بزاف، bon، مئات تاع الاطفال عاونتهم غير من ال compte ديالي. لو كان انا نغلقوا نقول شكون بالك يلتهى بهذوك les enfants؟ Je suis obligée نقعد في les réseaux sociaux. والحمد لله يا ربي j'ai une bonne réputation، لا غير بالحفايس positives، négatif jamais حطيتو، positive vibes كيما يقولوا.